والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ان شاء الله يا رجاله هنتكلم عن فونية المسدس. الفونية اختار ازاي، وايه هي الفونية دي اصلا، ووظيفتها ايه، يعني ايه فونية 5 من 10، 1 1 و2 من 10، 1 و3 من 10، 1 و4 و1 و7 بتاع الفيلر، والقصه لين، وازاي اختار المناسب المسدس او الفونية المناسبه للبويه والفونية المناسبه للورنيش. ان شاء الله هنختصر الموضوع على السريع، مش هنطول عليكم يا رجاله. بصوا يا رجاله، المسدس دون معانا دون فونيته، ده فونيته 5 من 10. يعني لو ناخد بالنا ايه هي الفونية اصلا، الفونية اللي هو الفتحه دي يا رجاله. بص بنحل، ده اسمه الوش ودي اسمها الفونيا، اللي هو ده المكان ده، شايفين الخرم الصغير ده يا رجاله اللي في النص ده، ده اسمه الفونيا، ده قطر الفونيا. دوت فونيته مكتوبه هنا اهي، مكتوبه اهي 1.7 من 10 اهي، 1.7 من 10. يعني ايه 1.7 من 10؟ يعني 1 ملي و7 من 10. تمام يا رجاله؟ طب اللي فونيته 2 ملي، يعني القطر ده او الوسع دون 2 ملي، فبالتالي هيسمح بخروج البويه اكتر، وبالتالي هيكون كميه البويه اللي خارجه هتكون حبيباتها كبيره زي ما احنا شايفين هنا اهون. يعني هنا رجاله ادي اهي دوت 1.7 من 10، اللي هو هيطلع حبيبات كبيره، علشان خاطر كده بيستخدموه للفيلر. اما دون اللي هو 5 من 10، يعني الوسع بتاعه اقل كمان من اقل من ال 1.7 من 10، من النص كمان. يعني دون بيستخدموه بقى للمرمات السبوت ريبير، اللي هي الاماكن الصغيره، المرمات اللي بترش على قدها، علشان خاطر الفتحه بتاعته صغيره، فبالتالي بيخرج كميه السائل قليله، اللي هو بيطلع حبيباته دقيقه جدا وناعمه جدا، علشان خاطر كده بيستخدموه في السبوت ريبير او المرمات، فبيطلع حبيبات صغيره جدا. فانت وفي عندنا 1 و2، 1 و2 من 10 بتكون الفتحه دي بتكون اوسع شويه، فبالتالي بتخرج كميه السائل حبيباته اتخن شويه واكتر شويه، بتكون بالشكل ودون بنستخدمه في البيس كوت، اللي هو اللون بيخرج لنا حبيبات اللون بتكون ناعمه. يعني اللي هو 1 و2 بيكون مفضل في اللون، والواحد و3 برضك بيكون مفضل في اللون، مفيش اي مشاكل. ولكن تكون عارف ان الحبيبات بتاعه 1 و2 هتكون انعم من 1 و3. 1 و3 حبيباته هتكون تخينه شويه. لو انت عاوز توصل بقى لواحد و3 تخليه حبيباته زي الواحد و2، بتضطر ان انت تعلي الهواء شويه، عشان خاطر تقدر ان انت تفرتك الحبايه وهي طالعه من المسدس. ودون يعني احيانا بيستخدموه في رش الورنيش، لو انت عاوز تخرج الوش بتاع الورنيش ناعم واملس، ما يكونش فيه الريجه اللي هي بتكون عامله الشكل او بيتقال عليه يعني حاجه زي التجدير او الاورنج بيل. هو مش اورنج بيل، بيكون شبه فيه بنطه، وفي عربيات طبعا بيكون مطلوب ان هو يكون فيها البنطه دي، ودي بشرحها لكم على القناه. فادي الفرق ما بين الرجاله، فونيا نص او 1 و2 1 و3. ونيجي عندنا الواحد و4، الحبيبات بتكون اكبر من الواحد و3 بتكون دي. يعني دون معانا مسدس اهون، الفونيا بتاعته 1 و3 دي بتكون اوسع من النص فبالتالي الفتحه اللي موجوده هنا هو واسعه، فبالتالي هتطلع الخرزه بتاعه البويه هتكون اعلى، خرزه البويه هتكون اعلى، اللي هي هتكون دي. لو انت بقى عاوز الخرزه اخشن او اعلى، بتشتغل بالواحد والاربعه. عاوز الخرزه او الوسع بيكون اوسع، بتشتغل في الواحد وسبعه. وعلشان خاطر كده الواحد وسبعه مخليينه للفيلر، علشان خاطر يقدر ان هو يطلع من الفتحه دي كميه الفيلر المطلوبه، لان الفيلر حبيباته زي ما احنا عارفين تخينه، فمحتاج فونيا كبيره. لو استخدمنا المسدس اللي هو النص ده مثلا، مش هيقدر ان هو يخرج من ان هو ان اللزوجه بتاعت الفيلر غليظه شويه، مش هينفع ان هو يطلع من المكان فطبعا المسدسات دي كلها في منها حاجه اسمها اتش في ال بي وار بي او ترانس تك. في الديفلبس او الساتا دي هتلاقوا حلقه مشروحه لوحدها، عشان خاطر ما نطولش في الشرح. فمعنى فونيا واحد، معنى الفونيا اصلا اللي هو
قطر الفتحه اللي بتبقى موجوده هنا هون في الفونيا دي. كل ما الرقم صغر كل ما الفتحه ضيقت، كل ما الرقم عالي كل ما الفتحه بقت اوسع، لغايه ما في فونيا بتكون 2 مللي بتكون اوسع من الاثنين دول. دي احيانا برضك بيستخدموها في الفيلر لو الفيلر شحم او حاجه محتاج فونيا اوسع علشان خاطر يقدر ان هو يطلع منه. طبعا الفونيا 1 و2 قلنا بيطلع الحبيبات مصفوفه جنب بعضها، ودون بيشتغلوا بيه في الورنيش علشان خاطر يطلع الحبيبات ناعمه، يطلع الفيلم مشدود معاك. ولكن كله هيرش بيه ورنيش مفيش اي مشاكل عادي، كله هيرش بيه، ولكن ما يستحبش ان انت ترش البويه بالواحد واربعه، لان الحبيبات عارفين هتكون البويه نفسها ما تطلعش معاك تخينه او حاجه. اي استفسار عندك سيبه في التعليقات، واي اضافه بردك عندك لو في عندك اي معلومه احنا ما قلناهاش اتفضل حضرتك سيبها في التعليقات علشان خاطر اخواننا يستفادوا معانا بالمعلومه، وما تبخلش علينا بالمعلومه لوجه الله، يعني حد غيرنا يستفاد معانا حاجه احنا قصرنا فيها ما قلناهاش، حبينا نقدم فكره سريعه عن الفونيا. وفيها هتلاقي عندكم ان شاء الله في الوصف شرح اكتر عن المسدسات الخاصه بالبويه والمسدسات الخاصه بالورنيش، والفرق ما بين المسدسات الصيني والمسدسات الالماني، المسدس الغالي والمسدس الرخيص. يا رب يكون الفيديو سريع ومفيد يا رجاله. اي اضافه اتفقنا نسيبها في التعليقات مع بعض، ما تنسوناش في الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.